refuse d'ailleurs dans toutes les déclarations les questions. نقول لهم ما تحطوليش des questions اللي تفرق بين الجزائريين. Je refuse de répondre à des questions qui peuvent diviser les Algériens. احنا ماذا بينا نتعاقلوا بيناتنا، نهضروا ونتفاهموا، بلاد مسلمين ياك هكذا. Donc je n'ai pas، انا دروك يجي سي عباس مدني يقول لي يلزم تكون مسلم بالسيف، يا ودي خليني خليني، انا مسلم، vous avez affaire à un musulman، خليني نخمم وحدي اخي بيني وبين ربي، ما تساليش ياك هكذا. ها قال une fois كنت نقصر مع السيد حلب، كي جيت هكذاك سي بن خدا قلت له الحمد لله راك تصلي يا اخي، ما شفتنيش في الجامع ياك هكذا. سمعوا جاو سيدي، ومن بعد الاخر السي دحلب قلت له درك واحد كي يصلي يا اخي n'offense personne، ما يطيح حتى الواحد بينه وبين ربي. Même si تقول له انت، يجي واحد ال communiste يقول له Dieu n'existe pas, c'est le vide, et cetera, il n'offense personne. Mais s'il existe, il prendra au moins ses prières en pitié. Donc, ربي, il n'a pas besoin d'avocat, il n'a pas besoin de ministre de la Défense. Sinon, s'il lui faut un ministre de la Défense, je refuse. نقول له alors vous n'êtes pas le créateur. ربي يقدر يهدي من يحب. يا هل ترى دروك انا لو كان ما يدينيش ربي على طريق المستقيم، كاش واحد يقدر يهديني؟ او même في القران، انت قاري القران، يقول لك هذوك même وذنيهم ما يسمعوش، هضروا ولا قعد، il est bourré jusqu'à l'extrême. ها donc نخليو هذه. Ce que j'ai aimé, c'est عبد الحميد ماري nous a cité même في وقت رسول الله الخلفاء. الان بقات بيناتهم الفتنه et la guerre du Golfe. Elle nous a déterminé où est l'arabe, où est le musulman. واحد يقول لك les croisades، قلت له y a pas de croisade. كي تشوف par exemple حافظ الاسد contre زدام، l'Arabie saoudite, le berceau de l'islam, contre، يتقاتلوا بيناتهم ايه، ويزيدوا يخلصوا دراهم الامريكان، بيناتهم يتقاتلوا، ils les mettent en premier rang، ويزيد يخلصوا دراهم الامريكان. هذا عجب، وراه الاسلام؟ يلزم نتفاهموا. Donc حنا les Algériens, je dirais que l'islam est pratiqué en Algérie plus qu'au Moyen-Orient. ها شوف عندنا الزاوية لهنا، et d'ailleurs جماعة العلماء، السي بن خدا il est plus âgé que moi، سي مهري يقول لك العلماء كاع من ناحية بلاد قبايل، بني ورتيران وهذا tout، الشيخ بشير ابراهيمي وروح. واحد الوقت je ne sais pas داروا هذوك اصحاب les scouts هذاك les perturbateurs، قالوا في بلاد قبايل او حرقوا القران. يقدر واحد يروح لبلاد قبايل ويحرق القران؟ الجامع ما يقدرش يدخلوا بكل احترام هكذا، ولكن il y a toujours les perturbateurs. احنا on veut mettre fin لهذا الفتنه اللي تكون، ما نحبوش نكونوا comme le Moyen-Orient ضربوا بيناتهم. لا لا، احنا مسلمين هكذا جزائريون كما قلت لك هذاك النهار. اخي انت مولا التاريخ، 1 نوفمبر، سي عباس مدني حتى واحد ما ينحيها لك ياك هكذا. Alors il faut être dans les rangs des Algériens, dans les rangs des Algériens. تهضر معايا، moi je suis MDRA وانت FIS، نتلاقاو، واش فيها هذه؟ اذا كان شفنا مشكل ماشي مليح نوضو نقول له كاين الباطل في هذه البلاد. يا اخي انا وياك محابسيه repris de justice، ها يبان نحاربوا على الحق، هذا ما كان.